وانتي 17 on social media public figure. مهم قوي تبقي واعيه، وده مهم قوي لكل اللي عندهم accounts، ان احنا نبقى عارفين ان انا ممكن اعمل a public او private account، ممكن اقفل الكومنتس اللي بتجيلي او فلتر الكومنتس اللي بتجيلي بطريقه او باخرى. انا ممكن ميك شور لو انا عندنا حد في العيله اصغر 13 سنه 14 سنه او كده، وممكن يبقى عنده فكره البيرنج مع البيرنتس بتوعه، وان هم رابطين الكنترول بتاعهم مع الاكونت بتاعه، فقادرين يتحكموا شويه ان هو مش في الشارع اي حد بيشوف اي حاجه وبيبعت له وبيكلمه and so on. بتطمنا شويه كبيرنتس، وبتامني انا كتينيجر وانا on social media. having those features said بيخليني ابقى خلاص انا عارف ان انا هتحرك وفي ريسك باخده، بس انا على الاقل كالكوليتنج الريسك. فالحته اللي ليها علاقه بالفيتشرز مهمه قوي انه ايوه يبقى نبقى واعيين انه في في كذا طرق